السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا فكرة بونشو أو شال مستدير سهل جدا وبسيط، نقدر نعمله للكبار أو للصغار بمنتهى السهولة. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. اول حاجه بنبتدي نعرفها عن البونشو بتاعنا النهارده هو عدد سلاسل البدايه. ازاي بنقدر نحددها؟ بنحددها على اساس عدد سلاسل بدايه يقبل الاسم على رقم 6، وفي النهايه خالص بعد ما بضاعف رقم 6 اكتر من مره لغايه ما اوصل للمقاس المحدد بزود سلسله واحده بس. طيب المقاس المحدد ده بنحدده على اي اساس؟ على اساس محيط دوران الراس او الدوران اللي هو ايه حول الراس. يعني مقاس الطواقي بتشوفي جدول مقاسات الطواقي، بتاخدي منه المقاس او بتقيسي على البنوته او المدام طبعا اللي قدامك المقاس بتاع دوران الرأس بتاعك كله، بتعملي عدد سلاسل البداية على أساس على قد نفس مقاس دوران الرأس ده، بس المهم إنه يكون يقبل القسمة على 6. لو عملتي السلاسل ولقيتي إن محيط دوران الرأس العدد معاكي طلع ما يقبلش القسمة على 6، يا تزودي سلسلة يا تنقصي سلسلة وتفضلي تزودي أو تنقصي لغاية ما توصلي لعدد مناسب يقبل القسمة على 6، وفي النهاية خالص بزود سلسلة. هسيب مسافة من الخيط وهبتدي ألف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هنبتدي نشتغل بمجموعة سلاسل 49 سلسلة، وال49 طبعا 48 تقبل القسمة على 6، والتاسعة دي ايه طبعا السلسلة زيادة اللي احنا زودناها. احنا كده لفينا معانا حلقة على الإبرة. علشان أعمل سلسلة بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. هرجع تاني 1 2 3 4 5 6، وهكذا بفضل اضاعف 6 6 6 6 6 لغايه ما بوصل للمضاعفات طبعا اللي انا محتاجاها لمقاس دوران الراس الخاص اللي انا بعمله، وبعد كده بزود سلسله واحده بس. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلت 48 سلسله وهو عدد يقبل الاسم على 6. بعد كده هشتغل بعدهم سلسله واحده بس، ودي كده كمالة العدد بتاعي اللي انا هكمل عليه الشغل بتاعي. طيب في الشغل بتاعنا كله البنشو كله بشتغل بغرزة العمود ب2 لفة، وبعد كل عمود ب2 لفة باخد سلسلتين مسافة. طيب عشان اشتغل انا ده الفراغ الاول عندي هحط ايدي عليه اهو اول سلسلة. عشان اشتغل عمود ب2 لفة بعديهم سلسلتين يعني ارتفاع العمود ب2 لفة وهو 4 سلسلة، وبعديهم سلسلتين يعني 6 سلسلة في البداية. 2 3 4 5 6. هسيب بقى الستة دول 1 2 3 4 5 6، وهروح في رقم 7 في نفس الفراغ هو بشتغل عمود ب2 لفة كمان، لاني انا كده اشتغلت فوق الغرزة رقم 7 الست سلاسل دول، وهرجع تاني اشتغل فيها بردك غرزة عمود ب2 لفة تاني. طيب اشتغل ان بنشتغل ازاي غرزة العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف بقى 1 2، لاني جاية من اسمه عمود ب2 لفة يعني بلف الابرة الخيط على الابرة مرتين. كده معايا حلقة ولفيت مرتين بقوا 3. بسيب بقى الستة 1 2 3 4 5 6، وبروح لرقم 7 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من الحلقتين. يبقى كده شغلي في البداية كان عمود ب2 لفة سلسلتين، وبعد كده اشتغلت في نفس الفراغ عمود ب2 لفة كمان. مسافتي دايما ما بين كل عمود ب2 لفة باخده من فوق، والعمود اللي هروح اشتغل فيه باخد سلسلتين مسافة، وبسيب من تحت بسيب سلسلة واحدة بس، ما عدا المكان اللي بيكون عندي فيه 2 عمود مع بعض باخد من فوق السلسلتين، لكن من تحت ما بسيبش اي مسافات. طيب اتفقنا ان من فوق دايما هيكون عندي مسافة سلسلتين باخدهم بعد كل عمود 1 2، وهلف الخيط على الابرة 1 2. انا اشتغلت في الفراغ دوت هسيب بعده تحت السلسلتين سلسلة واحدة بس، واروح للي بعدها واشتغل عمود ب2 لفة 1. هاخد سلسلتين 1 2، الف الخيط مرتين، هسيب فراغ واروح اشتغل في اللي بعده عمود ب2 لفة 1. طيب بعد كده هاخد من فوق سلسلتين 1 2، هسيب من تحت 1، وبروح للتاني اروح اشتغل 2 عمود ب2 لفة بينهم سلسلتين. كده اول عمود ب2 لفة في الفراغ ده، سلسلتين 1 2، بلف الخيط مرتين، وتاني في نفس الفراغ هو هشتغل عمود ب2 لفة، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين لغايه ما بخلص العمود ب2 لفة بتاعي. طيب يبقى انا السطر بتاعي كله بشتغل فيه
عمودين باتنين لفة ما بينهم طبعا سلسلتين. احنا اتفقنا مع بعض ان كل المسافات اللي باخدها عندي من فوق بعد كل عمود والتاني سلسلتين، سواء العمودين اللي مع بعضهم بيكون بينهم سلسلتين، سواء المسافة ما بين دول والعمود اللي لوحده سلسلتين برضك، مفيش فيها اي خلاف. من تحت بسيب بعد كل عمود باخده سلسلة واحدة بس، لكن طبعا في الاتنين المجتمعين مع بعض في فراغ واحد ما بسيبش اي مسافات. هرجع اكرر تاني، هشتغل عمودين باتنين لفة كل واحد فيهم في فراغ لوحده، 1 2 سلسلة، ودي خلاص اتفقنا ان احنا مش هنغيرها. بعد كل عمود باتنين لفة بلف الخيط مرتين، بسيب سلسلة واروح اشتغل عمود واحد باتنين لفة، سلسلتين، 1 2 سلسلة بسيبها من تحت سلسلتين، واشتغل عمود باتنين لفة واحد، سلسلتين، 1 2 بلف الخيط مرتين، بسيب فراغ واروح للتاني اشتغل 2 عمود بقى باتنين لفة في نفس الفراغ، بس من فوق باخد سلسلتين ما بينهم. ارجع عمودين اتنين، يعني بصوا عمودين عمود عمود، عمودين عمود عمود، عمودين عمود عمود، وهكذا زي ما احنا شايفين. بكرر بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، وبعد كده هرجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر طبعا اشتغلت عمود عمود، وفي نهاية السطر بلف الخيط على الابرة مرتين بعد ما اخدت سلسلتين، بسيب فراغ، وفي اخر فراغ هشتغل 2 عمود بلفتين في نفس الفراغ، 1 1 2 سلسلة، تاني في نفس الفراغ هو كمان عمود بلفتين. طيب قبل ما نرتفع ونشتغل السطر الجديد، حابين نشوف بس ايه الشكل بتاعنا بقى. ايه بقى؟ شكل دائري زي ما احنا ايه شايفين. البنشور دائري بتاعنا، وعلى كده بنفضل نكبر فيه الارتفاع بتاعنا وفي عدد السطور، وفي كل سطر طبعا بنشتغله بيزيد معانا عدد الغرز ومساحة البنشور او الشال زي ما احنا شايفين. هنكمل وبفضل استمر بنفس الطريقة اللي هكررها في السطر اللي جاي لغاية ما بوصل لطول البنشور كله زي ما انا حابة. طيب في بداية السطر برتفع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. اتفقنا مع بعض اول 4 دول عمود باتنين لفة وسلسلتين مسافة. هروح اشتغل فين بقى المرة دي؟ هشتغل فوق السلسلتين، هلف الخيط 1 2 واروح اشتغل عمود باتنين لفة، وهعتبر نفسي ان انا اشتغلت الست سلاسل دول والعمود ده فوق السلسلتين. انا طبعا ما حبيتش امشي بمنزلقة وابتديت من هنا على طول، لكن مفيش مشكلة لو حابين تمشوا بمنزلقة لغاية السلسلتين مفيش مشكلة، وبعد كده بتبتدوا ترتفعوا الست سلاسل والعمود باتنين لفة في نفس الفراغ. لكن انا حاسة ان كده اسهل عليكم. اخد سلسلتين 1 2، يبقى احنا كده اشتغلنا عمودين مع بعض في اول فراغ زي تحت بالظبط، والفراغ اللي بشتغل فيه فين؟ هو فوق السلاسل. بعد ما اخدت سلسلتين هروح بقى للسلسلتين دول اشتغل عمود واحد بس باتنين لفة فوق السلسلتين، سلسلتين 1 2، والفراغ اللي بعده هشتغل عمود واحد باتنين لفة. كل شغلنا بالعمود باتنين لفة يا بنات، سلسلتين، وفوق الفراغ اللي جاي كمان اللي في السلسلتين دول عمود واحد باتنين لفة. طيب انا تحت كنت بشتغل عمودين عمود عمود صح كده؟ هنا بنشتغل ايه؟ عمودين عمود عمود عمود، يعني زاد معايا عمود بقوا 3 في السطر ده، وارجع في الفراغ اللي ما بين الغرزتين. شايفين بقى عندي وصلت للمكان اللي هو شكل حرف الفي ده او رقم السبعة، اللي هما كانوا غرزتين في غرزة واحدة بس من تحت. داخل السلسلتين دول بردك هشتغل كأني بعمل زاوية وبشتغل غرزتين في نفس الفراغ، 1 2 سلسلة، وما ننساش دايما الاتنين سلسلة ما بين كل عمود بشتغله والتاني. وهروح فوق السلسلتين دول بقى اشتغل مرتين، عمود باتنين لفة سلسلتين، عمود باتنين لفة كده، 1 2 سلسلة، تاني في نفس الفراغ هو كمان عمود باتنين لفة، ارجع اكرر سلسلتين 1 2 فوق الفراغ اللي جاي عمود واحد. ولما بقول عمود يا بنات بقصد عمود باتنين لفة، لان احنا طبعا شغلنا كله عمود باتنين لفة، فبالتالي إيه لو ما قلتش باتنين لفة تبقوا عارفين يا بنات. سلسلتين، عمود واحد فوق السلسلتين اللي بعدهم، سلسلتين، عمود واحد فوق الفراغ اللي جاي. اصبح بعد الاتنين عمود اللي كانوا مع بعض اشتغلت كام؟ 1 2 3. بعد التلاتة هبص الاقي الفراغ اللي فيه الزاوية بتاعتي اللي بشتغل فيه 2 عمود، سلسلتين من فوق، وفوق السلسلتين دول هشتغل مرتين، 1
سلسلتين، 2 في نفس الفراغ، سلسلتين، وبروح اكرر بقى اللي احنا عملناه ده زي ما احنا شايفين، عمودين عمود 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 عمودين عمود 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 لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر بتاعي باخد سلسلتين، 1 2. انا طبعا اشتغلت عمود عمود عمود، وفاضل لي الفراغ الاخير اللي هو فوق السلسلتين دول، هشتغل فيه 2 عمود في نفس الفراغ وما بينهم سلسلتين. كده بيكون خلص السطر بتاعي. وطبعا بتبتدي تزيد المساحة بتاعتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبفضل اكرر نفس الطريقة اللي احنا بنشتغل بيها هي لغاية ما بوصل الى نهاية البونشو بتاعي او طول البونشو بتاعي كامل زي ما احنا هنشتغل دلوقتي زي ما نشوف. طيب السطر اللي جاي عدد الغرز طبعا بيختلف، بيزيد. برتفع 6 سلسلة، دايما ارتفاعي هيكون 6 سلسلة في كل السطور، 1 2 3 4 5 6. بلف الشغل الناحية التانية، وفي اول فراغ فيه سلسلتين بشتغل 1 عمود ب2 لفة، لان اول واحد انا اشتغلته خلاص فوق المكان الاول. اصبح معايا كده انا عندي عمود، سلسلتين، عمود داخل نفس الفراغ. نرجع سلسلتين، 1 2. احنا تحت كنا بنشتغل 2 1 1 1. السطر ده هيزيد طبعا 1 معانا. فاول فراغ يقابلني هشتغل عمود 1، سلسلتين، 1 2. الفراغ اللي بعده كده عمود 1 يبقى 2 سلسلتين. الفراغ اللي بعده عمود يبقى ده تالت عمود بشتغله لوحده، سلسلتين. الفراغ اللي جاي عمود يبقى ده رابع عمود بشتغله لوحده قبل ما اشتغل 2 مع بعض في نفس الفراغ. هبص الاقي تحت الاتنين المجتمعين مع بعض في السلسلتين بتوعهم. هو بصوا يا بنات بقى الشكل بيبتدي يعمل معايا مكان الزاوية اهو بيكون زوايا، ومكان الاعمدة بس اللي بتكون اعمدة لوحدها بتكون اعمدة اهي. بصوا دي زاوية فوقيها زاوية، وهنشتغل دلوقتي فوقيها زاوية تانية. في الفراغ ده بقى اللي هو ما بين العمودين بشتغل 2 عمود بردك في نفس الفراغ، 1، وما ننساش السلسلتين ما بينهم. تاني في نفس الفراغ 2، وبكرر سلسلتين، عمود 1، سلسلتين، عمود 1 فوق السلسلتين، سلسلتين، عمود 1، وده تالت عمود، سلسلتين، عمود 1، وده رابع عمود عندي. وبعد كده هتقابلني هتقابلني المكان اللي في الزاوية ما بين العمودين، بشتغل عمودين زيهم، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع له. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بعد ما خلص معايا السطر، واخر فراغ طبعا بيكون فيه 2 عمود ب2 لفة وبينهم سلسلتين. بكمل البونشو بتاعي كله بنفس الطريقة بنفس التكرار، مفيش فيه اي اختلاف. اني برتفع 6 سلاسل، بشتغل فوق الفراغ الاول عمود ب2 لفة، ارجع فوق الفراغ اللي بعده عمود ب2 لفة 1، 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 لغاية ما بوصل للمكان اللي فيه عندي من تحت 2 عمود. بشتغل فوق السلسلتين بردك زاوية زيها بالظبط، يعني بشتغل عمود ب2 لفة، سلسلتين، عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، يعني مرتين في نفس الفراغ، وارجع اكرر السطر ده. هتبصوا تلاقوا عندكم عدد الاعمدة الفردية هتكون 1 2 3 4 5، وارجع الاقي الزاوية، وبعد كده 5 زاوية 5 زاوية، وهكذا. السطر اللي بعده هيكونوا 6 ما بين الزوايا، بعده هيبقى 7، بعده هيبقى 8، وهكذا لغايه ما بتوصلي لنهايه البونشو. طيب في نهايه البونشو بقى الاطار الاخير من نهايه البونشو بنشتغله ازاي؟ السطر اللي بعد طبعا السطر الاخير بتشتغليه كله غرز حشو. برتفع سلسله وبلف شغل الناحيه التانية، وفوق كل غرزه بدخل اشتغل غرزه حشو. طيب بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. كده اشتغلت فوق اول فراغ. هاجي عند السلسلتين بشتغل فوقيهم غرزتين، 1 2، والعمود فوقيه غرزة واحدة، يعني فوق كل واحدة واحدة زيها. السلسلتين 2 1 2، والفراغ بتاع العمود فوقيه غرزة واحدة، وهكذا 2 حشو 1 حشو 2 حشو 1 حشو. فوق كل فراغ بيقابلني بشتغل غرزة حشو واحدة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت الغرز بتاعتي، سطر كامل بغرزة الحشو. برتفع 1
2 3 4 5 6 وبلف شغلي الناحية التانية، وداخل نفس الفراغ هشتغل كمان عمود ب2 لفة. كده اشتغلنا عمودين ب2 لفة في نفس الفراغ ما بينهم سلسلتين. من فوق مش هاخد اي سلاسل بقى في السطر ده دلوقتي، السلاسل اللي باخدها بس بتكون ما بين كل عمودين، لكن ما بين كل مجموعة ومجموعة تانية ما باخدش سلاسل. هلف الخيط مرتين، هسيب من تحت 1 2 واروح للفراغ رقم 3 اشتغل فيه عمود، سلسلتين 1 2، كمان عمود في نفس الفراغ. كده خلصنا المجموعة التانية. مش هاخد من فوق سلاسل، بلف الخيط على طول، بسيب من تحت 1 2 واروح للغرزة رقم 3 اشتغل فيها عمود ب2 لفة، سلسلتين 1 2، كمان عمود في نفس الفراغ ب2 لفة، وهكذا. بفضل اشتغل السطر بتاعي كله زي ما احنا شايفين بشكل حرف الفي، زي ما احنا شايفين بالطريقة دي، ان هي بتكون شكل مثلثات، مثلث طالع مثلث نازل، مثلث طالع مثلث نازل، وهكذا. بشتغل 2 عمود، سلسلتين 2 عمود في نفس الفراغ. بعد كده من فوق ما باخدش سلاسل، بس بسيب من تحت فراغين واروح للتالت اشتغل عمود، سلسلتين عمود، وهكذا حتى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلص السطر بتاعنا اللي هو بيكون غرزة حرف الفي زي ما احنا شايفين. السطر الجديد بيكون كله غرزة عمود بلفة واحدة، برتفع 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية. اول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه، هنا هيقابلني سلسلتين هشتغل فوقيها عمود بلفة واحدة. احنا كده معانا حلقة بلف الخيط بقت لفة واحدة، لان ده عمود بلفة واحدة، مختلف عن اللفتين اني بلف في اللفتين مرتين، هنا بلف مرة واحدة بس. وفوق السلسلة الاولى بشتغل عمود، بلف الخيط وادخل معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. تاني الغرزة السلسلة اللي بعدها فوقيها عمود، معايا حلقة بلف لفة واحدة، بقوا 2، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. غرزة العمود اللي بعدها بشتغل فوقيها عمود، العمود اللي بعده فوقيه عمود. طبعا الفراغ اللي ما بين العمودين دوت مش فراغ، انا بشتغل تحت حرف الفي الخاص بكل غرزة. هيقابلني سلسلتين فوقيها عمودين، 1 2 عمود فوق السلسلتين. هيقابلني العمود دوت اللي هو التاني من العمود اللي احنا اشتغلناهم، فوقيه عمود، والعمود اللي هو بداية الفي دي فوقيها عمود. يعني كل فراغ بيقابلني بشتغل فيه زي ما احنا شايفين، لكن ما بنعتبرش ده فراغ يا بنات، احنا الفراغ بتاعنا العمود والسلسلتين والعمود، عمود سلسلتين عمود، وهكذا. كل فراغ بشتغل فوقيه 1 عمود بلفة. هكمل السطر بتاعي كله وارجع لكم نكمل الاطار الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلص معانا السطر بتاع العمود بلفة. السطر اللي جاي بيكون عمود سلسلتين عمود. طيب عشان نبتدي نعمل عمود وبعد منه سلسلتين، ارتفاع للعمود بلفة بتكون 3 سلاسل وسلسلتين يبقوا 5. 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلفة، وبعد كده 1 2 كده بقوا 5، بس الاتنين التانيين دول مسافة ما بين العمود الاول والتاني. هنسيب احنا طبعا اول فراغ اشتغلت فيه هسيب 1 2 واروح لرقم 3 اشتغل عمود بلفة 1 2 سلسلة، وهلف الخيط على الابرة مرة واحدة واسيب 1 2 واروح لرقم 3 واشتغل عمود، 1 2 نسيب 1 2 ونروح نشتغل عمود. والسطر بتاعي كله سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وكل سلسلتين بشتغلهم من فوق بسيب زيهم من تحت. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي، اشتغلت عمود بلفة زي ما احنا شايفين. هرتفع دلوقتي سلسلة وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية، همشي على اول غرزة بغرزة منزلقة، وتاني لغاية ما اوصل لغاية السلاسل كده بمنزلقة تانية. في المكان ده هبتدي ارتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هعدي الفراغ دوت وهروح للفراغ اللي بعده، هبتدي اشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده هرتفع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، هروح للفراغ اللي جاي على طول واعمل غرزة حشو. بعد كده 6 1 2 3 4 5 6،
هروح للفراغ اللي بعده اعمل غرزة حشو. كده كونا فراغ 2 من المكونين من 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، والفراغ اللي جاي غرزة حشو من تحته كده، يبقى ده تالت فراغ عندي اهو. فراغ مكون من 10 سلاسل، سبت تحت منه ايه زي ما احنا شايفين فراغين اهم. ابتديت من عند السلاسل دي يعني، او نعتبر نفسينا ابتدينا من عند غرزة الحشو دي، وسبت 1 2 ورحت للفراغ التالت. بعد كده عملت حشو زي ما احنا شايفين بعد ال10 سلاسل، 6 سلاسل حشو، 6 سلاسل حشو، 6 سلاسل حشو. يبقى كده 1 2 3، لسه فاضل لنا فراغين مكونين من 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. الفراغ اللي جاي تحت غرزة حشو كمان 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 وغرزة حشو. كده بقى عندنا كام فراغ مكون من 6 سلاسل، 1 2 3 4 5. بعد الخمسة هرتفع 10 سلسلة تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهسيب من تحت كام فراغ، 1 2 واروح لرقم 3 واشغل حشو. ارجع تاني 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. الفراغ اللي جاي على طول من تحته بعمل غرزة حشو. دي اول مرة مكونة من 6 سلاسل، احنا بنكون 5 مرات مكونين من 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. دي تاني مرة اهي من تحت غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. تالت مرة من تحت هنا الفراغ اللي بعده غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. الفراغ اللي جاي غرزة حشو، ده رابع مرة، 1 2 3 4 5 6 غرزة حشو. ونعد بقى الفراغات المكونة من 6 سلسلة، 1 2 3 4 5. كده ابتدي اعمل 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بسيب من تحت كام فراغ، بسيب 1 2 وفي رقم 3 بعمل حشو. بكرر بقى السطر بتاعي كله فراغ فيه 10 وخمس فراغات بيكون فيهم 6 سلسلة. هكمل وارجع له. في نهاية السطر اخدت 10 سلسلة، وهاجي عند تالت سلسلة ارتفاع وبعمل غرزة حشو. بدايتي هنا ال10 سلسلة، ال10 سلسلة برتفع فيهم 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. فوق ال10 سلاسل هشتغل 5 عمود، سلسلتين 5 عمود بلف، 1 2 3 4 5 2 سلسلة، 1 2 وارجع تاني 5 عمود، 1 2 3 4 5. بعد ما خلصنا ال5 دول هروح فين بقى هنا يا بنات؟ هروح عند الغرزة دي وهعمل غرزة حشو عند ال6 سلاسل الأولى. بعد كده 1 2 3 4 5 6. هروح للسلاسل اللي بعدها غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. اللي بعدها غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. اللي بعدها حشو. كده هنبص نلاقي عندنا 1 2 3، واللي جاية 1 2 3 4 5 6. اخر 6 سلاسل عندي من تحت هعمل فيهم غرزة حشو. مش هروح لل10 سلاسل دلوقتي دول وهشتغل، هرجع لهم تاني بعد كده. بس قبل ما ارجع لهم لازم اخلص الشكل المثلث بتاعي اللي هنا. هنا انا تحت كان عندي 1 2 3 4 5 فراغات، هنا بقى 1 2 3 4. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية، همشي بمنزلقة بس على السلاسل دي لغاية ما اوصل لنص السلاسل دي يا بنات اهو. ومن نص السلاسل هنا هعمل غرزة حشو، او هرتفع سلسلة الاول واعمل غرزة حشو. من المكان دوت بعد ما مشيت بمنزلقة لغاية ما وصلت لنص السلاسل هرتفع 1 2 3 4 5 6 واروح للسلاسل اللي هنا اعمل حشو، 1 2 3 4 5 6. ونروح للسلاسل دي نعمل حشو، 1 2 3 4 5 6. والسلاسل الاخيرة بتاعتي وهعمل عليها حشو. بردك همشي هلف الشغل، هرتفع سلسلة كده
والف الشغل بتاعي عشان ترتاحي. يعني بصوا احنا لما اشتغلناها من غير سلسله حسيتيها صعبه شويه، لكن ما ترتفع سلسله وتشتغلي على السلاسل بقى غرزه منزلقه هتكون سهله معاكي. 1 2 3 وبرتفع سلسله وبنزل من تحت كده اشتغل غرزه حشو، بعديها 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 ونروح للسلاسل دي نعمل حشو. بعد كده 1 2 3 4 5 6 وهعمل حشو. كده بقى عندي الفراغات اللي عندي كام يا بنات؟ 1 2. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية تاني وامشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للمنتصف كده. 1 2 3 وبعمل سلسلة وبعمل غرزة حشو واحدة. بعد كده 1 2 3 4 5 6 وهروح للسلاسل التانية الأخيرة دي وبعمل غرزة حشو. أصبح معايا الشكل كده عامل زي ايه؟ زي ما احنا شايفين شكل الهرم. طيب أنا محتاجة بقى أنزل أشتغل فين؟ أنا خلاص مش هشتغل هنا تاني، عايزة أشتغل عند ال10 سلاسل. يبقى هرتفع سلسلة وهمشي على كل السلاسل اللي تقابلني في الاتجاه دوت بغرزة منزلقة. كده 1 2 3 4 5 6 هتقابلني هنا غرزة الحشو دي بعمل عليها منزلقة وبمشي على كل الغرز اللي تقابلني بمنزلقة لغاية ما اوصل لتحت مكان ال10 سلاسل. واحدة واحدة بمشي عليهم كلهم بمنزلقة زي ما احنا شايفين اهو. كل السلاسل اللي بتقابلني حتى اللي انا مشيت عليها قبل كده بمنزلقة بمشي عليها تاني بمنزلقة لغاية ما اوصل لايه؟ المكان اللي انا عايزة اشتغل من عنده. كده وصلنا لغاية تحت هنا اهو. هبتدي بقى هنا من عند بصوا السلاسل دي، لا همشي هرجع هنا لغاية المكان ده لغاية اول 6 سلاسل قبليها وارجع بمنزلقة في المكان ده. من المكان دوت هروح بقى على طول مباشرة. انا كده خلصت المثلث بتاعي الاول. هروح بقى فين؟ هروح لل10 سلاسل دول واشتغل 5 عمود. ما برتفعش اي حاجة هنا بقى خلاص، انا من هنا لهنا على طول بشتغل 5 عمود. 1 2 عفوا 3 4 5 1 2 سلسلة وارجع تاني 5 عمود بلف. 1 2 3 4 5. بعد 5 عمود الاخير بروح تاني اكرر بقى اللي انا عملته هنا يا بنات. بصوا انا لما باجي افرش بقى افرش الشغل بتاعي بيكون بالشكل ده. المكان اللي فيه هي طبعا شكل الغرزة الصدفة، بس صدفة كبيرة مكونة من 5 عمود سلسلتين 5 عمود بيفضل زي ما هو. بعد كده المثلث بتاعنا اللي بيكون بغرزة الشبكة، بعد كده صدفة تانية كبيرة اهي. بعد كده برجع اكون نفس الشكل، يعني انا بعمل نفس اللي انا عملته في المكان دوت. هروح بقى هنا مباشرة بعد 10 عمود اللي هو الخامس الاخير بعمل غرزة حشو وارجع 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6 واعمل حشو 1 2 3 4 5 6 حشو على السلاسل الستة. 1 2 3 4 5 6 ارجع حشو 1 2 3 4 5 6 وانزل اعمل في اخر 6 سلاسل حشو زي ما اتفقنا مع بعض. برتفع بقى سلسلة وبمشي الناحية التانية بلف شغل الناحية دي. هاجي اهو بمشي على الشغل بتاعي بمنزلقة 2 تالت سلسلة اهي برتفع عندها سلسلة وبعمل حشو وارجع بقى اكرر 1 عفوا 1 2 3 4 5 6 حشو على السلاسل اللي بعدها 1 2 3 4 5 6 حشو على السلاسل اللي بعدها 1 2 3 4 5 6
سلاسل حشو على السلاسل اللي بعدها. كده خلصت. برتفع سلسلة الف شغل الناحية التانية منزلقة على كل غرزة تقابلني لغاية ما بوصل لمنتصف السلاسل. برتفع سلسلة وبعمل حشو. بعد كده انا عندي هنا كام فراغ؟ 1 2 3 من هنا لهنا 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. السلاسل اللي بعدي حشو. 1 2 3 4 5 6. السلاسل اللي بعدها حشو. ودي طبعا كده بقى عندي فراغين. سلسلة وبرتفع الف شغل الناحية التانية، امشي بمنزلقة لنص السلاسل. 1 2 3 وبرتفع سلسلة وحشو. ارجع 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 وغرزة حشو على السلاسل الاخيرة، وارجع ارتفع بقى سلسلة وامشي بمنزلقة على كل السلاسل اللي تقابلني لغاية ما اوصل لل10 سلسلة زي ما احنا شايفين اهي. بصوا بقى، بتفضل بقى شغلنا كله بيكون كده مثلثات وصدفة، مثلث وصدفة، وهكذا. بكمل بقى السطر بتاعي الاخير. انا بعتبر ده السطر الاخير. هو صحيح فيه اكتر من سطر، بس احنا بنشتغل مرحلة مرحلة، وارجع تاني بمشي بمنزلق على كل الغرز واشتغل على ال10 سلاسل. 5 عمود، سلسلتين 5 عمود، واروح مباشرة اعمل حشو في اول فراغ، وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية البونشو. وبعد ما بتخلصي البونشو بتاعك كله ممكن تستخدميه بنفس الطريقة، وممكن تبتدي تشتغلي على كل الغرز اللي تقابلك بغرز الحشو او بغرزة المنزلقة، تخليها كسطر اخير تمشي على كل حاجة تقابلك بغرزة الحشو او غرزة المنزلقة. بس بصراحة انا بكتفي بهذا القدر من الشغل بالسطر ده، ما بزودش عليه حاجة. دي كانت فكرتي النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة. وطبعا البونشو بيكون طويل واطول من كده بكتير، هو بيكون واصل طبعا لبعد الهنش. يعني بتفضلي تشتغلي بالطريقة الاولى زي ما احنا شرحنا مع بعض لغايه ما توصلي للطول اللي انت حباه، اللي هو بيكون بعد الارداف طبعا. وبعد كده بتبتدي تشتغلي سطر الحشو، وسطر بعد كده حرف الفي، وبعد كده سطر العمود، وسطر العمود سلسلتين عمود. وبعد كده بنبتدي نعمل اخر مرحله من المراحل بتاعتنا، وهي طبعا المثلثات اللي احنا شايفينها دي بغرزه الشبكه. اتمنى ان الفيديو بتاعي النهارده، انا عارفه انه طويل طبعا، اتمنى طبعا ان هو يكون سهل عليكم. هو طويل شويه صحيح، بس حلو. اتمنى طبعا ان هو ينول اعجابكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا، لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.